أهلا وسهلا شباب، كيفكن؟ شو أخباركن؟ إن شاء الله تكونوا منيح. أنتم عم تشاهدوا هذا الفيديو. اليوم رجعنا لكم مقطع جديد عن ماينكرافت سينجل بلاير الحلقة الثالثة. قبل ما نبلش الفيديو اشتركوا بالقناة وحطوا لايك وانشروا المقطع وين ما كان، وخلينا نبلش. مثل ما شفتوا بهيديك الحلقة بنينا هذا البيت البسيط، يعني بنيناه خلف الكواليس، بس أنا فرجيتكم إياه بالحلقة. طبعا بهاي الحلقة مثل ما شفتوا لقينا شوية دايموند، وكمان بنينا حظيرة حيوانات. طبعا هلا حفرجيكم لقطات. انا وشفت دايموند صورت لكم لقطات، هيك لقطتين وقت لقيت دايموند، مجموعتين بس لقيتهم وحفرجيكم اياه هون وبرجع لكم. هيدي اول مجموعة دايموند، خلينا نشوف هلا بس مبينة حبة. اوكي حبتين، اوكي جود. بس بدنا ننتبه هان لللافا لانه كان في تحتهم لافا، ما اعرف اذا بعد فيه. اوكي اوكي تمام. 4 حبات دايموند ممتازين، كتير منيح كبداية. 4 حبات منيح. اوكي وهيدي كمان لقينا مجموعة تانية. خلينا بس طفي هيدي اللافا. اوكي ممتاز، ان شاء الله يكونوا محجزين شوي. اوكي حاليا مبين 3. خلينا نكسر. تمام، 1 2 3. اوكي 4 5 6. اوكي كتير كتير منيح. هاو 6، صار معنا 10 حبات دايموند. اوكي هنفكر اعمل بيكاكس وجمع شوية اوبسيديوم كرمال بوابة النزر وهيك. اوكي هودي هن اللقطات اللي صورت لكم اياهم عن الدايموند، ان شاء الله يكونوا عجبوكم. بس انا حبيت انه وقت الاقي قلت لكم دايموند، قلت لكم بالحلقات الماضية انه حفرجيكم كرمال ما تقولوا لحدا يقول لي جيم مود او شي هيك. فهودي هن اللقطات. وان شاء الله كل ما الاقي كمان دايموند حاعرضهم، مش بهالحلقة، بالحلقات الجاية. وكمان جمعت 15 اوبسيديوم لحتى نعمل بوابة نزر و آه، آلة تطوير كرمال نطور الأغراض. عملت البيكاكس كمان دايموند كرمال كسر فيهم الأوبسيديوم. اوكي زبطت شوي كمان على المنطقة، عدلت عليها، رتبتها في مطارح، وخصوصا المطارح تبع الهاي تبع مطرح ما بنيت هيدي تبع الحيوانات الحظيرة. اوكي خلينا بس نفوت ننام ومنكمل جولتنا. بدنا ننام طيب كرمال يروح الشتاء. طيب حانطر لحتى يروح الشتاء وبرجع بكفي لكم تصوير، لانه ما بحب يكون في تصوير بالشتاء. اوكي هلا رجعت لكم، راح الشتاء. خليني هلا اروح وفرجيكم وين بنيت حديقة الحيوانات. طبعا حديقة الحيوانات هي هان. نجي هان كان في اشياء زبطتن، شلت الهيدي هاني بعده مبين كمان شوي كيف في هيك يعني. زبطتن كلهم على نفس المستوى 64. اوكي هيدي هي الحظيرة مثل ما عم تشوفوا. بعد ما جبت عليها حيوانات، ان شاء الله بهاي الحلقة حنجيب الحيوانات. اوكي مثل ما عم تشوفوا استخدمت اكتر شي سبروس وود. لانه هيك حسيت انه لازم نغير شوي عن الاوك العادي. اوكي هاني حطيت هذا الكاربت الفضي، حسيته حلو. اوكي وشمعت المنطقة كلها هان، بس حواليا بعد ما شمعت. اوكي خلينا بس نرجع هاي الشمع. او شت هيدي ديرت. اوكي طبعا من هان خلينا نجي حطيت هودي كمان كرمال ما يقدروا يطلعوا عليهم الكاربت، لانه اذا تركتهم هيك بيقدروا يطلعوا. منفوت من هان حطيت هودي البواب العادية، ما اعرف شو اسمهم بالضبط، هودي فينس بس. اوكي وهيك حبيت اعمل لهم موديل. هاني عملت 4 وحدات، 1 2 3 4، وكل وحدة فيها كمان تفوت من عندها. اوكي مثل ما عم تشوفوا.
طبعا هلا بعد شوي حروح نام اول شي وارجع جيب خواريف خنازير كل شي يعني هني 4 خواريف خنازير بقر والجيش. اوكي هلا حروح وارجع لكم. اوكي يا شباب هلا رجعت لكم. نمت قتلنا شوية زومبيز، طلعنا هايدي الخوذة الليذر. اوكي هلا حروح جمع الحيوانات. ما بديش فرجيكم يعني بالتصوير لانه حتكون شي ممل انه نجمعهم، فحروح جيبهم اول شي وحطهم محلاتهم كلهم، وحتاخد كتير وقت يعني لحتى لاقي على القليل حجيب 2 من كل شي. فحروح حطهم وبرجع لكم. اوكي يا شباب هلا رجعت لكم. جبت شوي من كل شي تقريبا. جبت 3 خنازير و4 دجاجات بعتقد او 5 4 و3 خواريف و4 غنم بقر يعني مش غنم. يب هودي اللي هلا جبتون. طبعا حظبط على المنطقة اكيد حعدلها، بس بدي شو اسم هودي الويت لحتى هيدي بده يكون عندي كمية كبيرة لحتى اعمل هودي البلوكس. اوكي وجيب منهم وحط بقلب المزرعة. طبعا كمان بدي اعمل هيدي زبط الارضية انه تكون حجيب هودي بس حأكبس على الشافل بالديرت. هلا حاعمل وحدة قدامكم، بس خليني اجيب الشافل. اوكي جبت شافل لانه الشافل كان تبعي انكسر، عملت واحد جديد. انا وعم ننظف هيدي المنطقة فعم ينكسر كتير الشافل. فيب عملت شافل جديد مثل ما انتم شايفين. خلينا هلا نروح ونظبط الارضية. هلا بفرجيكم كيف يعني انا قصدي. طبعا هلا حاعملها هيك شي اولي بس. اوكي هان مثل ما عم تشوفوا يعني هيك شي. اوكي كرمال انه بس تبين انه هي موسخة من آه، الحيوانات يعني. اوكي هيك يعني منوصلهم على النص وهيك شي مثل ما عم تشوفوا. يعني شي بس خفيف لحتى تعطي شوية منظر حلو. اوكي يعني هيك شي. اوكي طبعا هلا انا خلف الكواليس حزبطها اكتر. ويب هذا بيكون الفيديو تبعنا لليوم. اذا عجبكم ما تنسوا اشتركوا بالقناة واللايك وتنشروا المقطع وين ما كان. بس مع السلامة. Tell me pretty lies, look me in the face, tell me that you love me, even if it's